معلقه وحده خواتاتي وخوتي ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تهنيكم من العديد من المشاكل اللي كتعانيو منها، المشاكل الصحيه اللي كتعانيو منها يوميا، فمنها السعال اولا الكحبه اولا الكحه، كل واحد وشنو تيقول ليها. فهاد غير معلقه وحده، يعني مره الصباح مره وسط النهار ومره في الليل قبل النوم، توفي لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم بالغرض، وغادي تهنيكم من هذا المشكل هذا طيله ان شاء الله. طيله فصل الشتاء ان شاء الله الرحمن الرحيم ما غادي يصيبكم حتى شي باس من هذا القبيل، سواء الرواح او الزكام سواء الكحبه، ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تهناو منهم. ماشي غير هذا الشيء هذا، غادي نزيدكم ان هذه الوصفه هذه كتهنيكم من المشاكل ديال الجهاز الهضمي ديال المصران. بالنسبه للناس اللي عندهم المصران ديالهم كيتقبط ليهم، ويعني وحاشاكم ملي كيمشيو للطواليت كيدوزوا ثلث ساعه حتى نص ساعه في المرحاض، فيكفي انكم تاخذوا معلقه واحده كبيره الصباح على الريق، فان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تسرح لكم المصران ديالكم وغادي تسهل لكم العمليه ديال الهضم. فوصفه كتقوي الذاكره حتى هي، وكتنشط لكم يعني الذاكره ديالكم. بالنسبه للوليدات الصغار يكفي انكم تعطيوهم معلقه واحده كل نهار ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي تدعيو معايا وما تنساوش الرحمه الوالدين، والله يشافي الجميع ان شاء الله تعالى. السلام عليكم، بس الخير عليكم. نتمنى يلقاكم الفيديو ديال اليوم ان شاء الله باتم الصحه والعافيه ان شاء الله الرحمن الرحيم، وما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله تعالى. اليوم ان شاء الله بغيت نتقاسم معكم هذه الوصفه البسيطه ديال الاجداد ديالنا، ديال الامهات ديالنا اللي كنستعملوها باش غادي نعالجوا البرد، نعالجوا الكحبه، نعالجوا يعني الالم ديال الصدر وكل نزلات البرد اللي كيجيونا في فصل الشتاء. فتبعوا معايا الفيديو اخواتي واخواني، وما تنساوش تبارطاجيوه ودعمونا باللايك ديالكم، الله يجازيكم بخير. اذا اول حاجه غادي نحتاجوها كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندي الشريحه. انا الشريحه غسلتها وحليتها هكا كامله باش غادي نشوف ياك ما فيها شي حاجه، شي بخيخيشات ولا شي وسيخات من الداخل. المهم حيدت هذوك اللي فيهم البخوش، حيدتهم لحتهم وبقاو ليا هادو. هذا عندي نص كيلو نقص منه واحد شويه. خديت الثومه قشرتها كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا. انا بالنسبه للكميه ديال الشريحه اللي بقات عندي هنايا تقريبا ربعه فايته واحد شويه، ما كاملاش نص كيلو. وبالنسبه للثومه غادي ديروا تقريبا نص ربعه ديال الثومه، وغادي تخليوها هكا، تخليوها يعني تفور. من الاحسن ديروا هذا الكسكاس هذا ديال الكوكوط ولا ديال الكاميله وسدوا عليها دغيا كتفور لكم ودغيا كطيب. من بعد ما كطيب ان شاء الله غادي نتلاقاو الرحمن الرحيم باش غادي نشوفوا شنو غادي نضيفوا لها من بعد ان شاء الله تعالى. الاشياء اللي غادي يسخنوا لينا الذات ديالنا، اللي غادي يحيدوا لينا الكحبه، غادي يحيدوا لينا النزلات ديال البرد. بالنسبه لهاد الوصفه راه يعني كتصلح حتى للناس اللي كيعانيوا من الالم في الظهر ديالهم، الالم في المفاصل ديالهم، حيت سخونه بزاف. بالخصوص هاد يعني ملي غنضيفوا ليها هاد الاشياء اللي غنوريكم من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم من بعد ما فارت هاد الشريحه هادي هنايا، انا راه ما خليتهاش فرت بزاف، غير واحد 10 ديال الدقائق باش ما طيبش ليا الثومه بزاف. الا بغيتو يعني تجيكم رطبه بزاف تقدروا تفوروا هذه الشريحه بوحديتها حتى كتفور مزيان، عاد تزيدوا عليها الثومه باش ما تخليوهاش تطيب لكم بزاف، باش ما يمشيش ليها داك المنافع ديالها. صافي دابا غادي ندوزها في هاد الطحانه هذه. ملي كنطحن الكرموس ولا الشريحه على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، غادي ناخذ واحد الكميه ديال الزعتر. من الاحسن ملي تشريو الزعتر يكون يعني هاد الوريقات اللي غلاض شويه.
يا اما غادي ندوزو في الحكاكه باش ما نتعطلش بزاف. غادي نحكو غير هكا بيديا. بغيتو يجيكم مرطب مزيان، يا اما طحنوه يا اما دوزوه غير في الصفايه ديال القهوه. ديروا واحد الكميه لا باس بها، تقريبا 2 معالق كبارين، يعني هكا ما مطحونينش. فاش غيتطحنوا راه يلاه يعطيكم معلقه واحده كبيره. غادي نزيد عليها واحد المعلقه صغيره ديال القرفه مطحونه. صدقوني الا جربتوا هاد الوصفه هذه فهي وصفه عجيبه جدا الصراحه. ربي كيجيب بها الشفاء للكحبه، الرواح اللي كيضروا الصدر بالبرد. هادشي المشاكل كاملين كتهناو منهم غير بهاد الوصفه هذه ان شاء الله الرحمن الرحيم باذن الله تعالى. هنايا غادي نضيف معلقه صغيره ديال القرنفل اولا عود النوار مطحون، وغادي نضيف بطبيعه الحال زيت الزيتون. غادي نضيف زيت الزيتون باش غادي نجمع هاد الخلطه هذه. بسم الله صافي. ودابا غادي نخلط هادشي كامل مزيان. غادي نعجنو بالمعلقه ولا الفرشيطه. كيف ما قلت لكم الثومه ما طيبوهاش بزاف، غير غادي يطلع معاها السخونيه صافي وغادي تطفيو عليها. بالنسبه للشريحه طيبوها مزيان باش دغيا كتطحن لكم. صافي هنايا دابا الخلطه ديالنا راها صالحه للاستعمال، وربي يجيب الشفاء ان شاء الله العاجل لجميع المرضى. والهلا يوريكم بس ان شاء الله، لا في اللي قريب لا في اللي بعيد عليكم. اذا نتمنى خوتي وخواتاتي تجربوا هاد الوصفه هذه وما تنساوش تبارطاجيها مع الناس اللي كيهموكم وكتهمكم صحتهم ان شاء الله الرحمن الرحيم، باش يتهناو من هاد النزله هذه ديال البرد. والله يجيب الشفاء للجميع ان شاء الله تعالى. بالنسبه يعني الخلطه غديروها غير في قرعه وتدخلوها للثلاجه باش ما تخسرش لكم. وقت ما بغيتو تستعملوها بالليل استعملوها بالليل قبل النعاس، واستعملوها الصباح قبل الفطور. معلقه، كلوا معلقه كبيره. الا ما نفعتكم ما غادي تضركم، ولكن ملي تخرجوها من الثلاجه حاولوا تدفيوها واحد شويه عاد باش تاكلوها. والله يجيب الشفاء ان شاء الله تعالى.